بسم الله. الاشتراك والجرس ليصلكم الجديد والإعجاب بالفيديو، جزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة مركز بلال الحجام والأعشاب، أرحب بكم جميعا. اليوم جبت واحد الموضوع زوين جدا في الفصل ديالو، الا وهو فصل البرد، فصل الشتاء، فصل ديال الزكام وديال الرواح وديال السخانه وديال المشكل ديال الراس، مشكل ديال الانفلونزا. الحل كاين ولكن خصنا التطبيق. انا راه مازال ما بديت بالنصائح الكبار، قلنا تيكونوا عندي الناس مشتركين كثار باش نعود بالقصح، باش الانسان ان شاء الله يبارطاجيو الناس الفيديوهات، ونحط واحد شي سؤال، غنحط لكم واحد السؤال في الاخر باش نعرف حتى الناس اللي كيكملوا الفيديو باش يستافدوا. الله يجازيكم بخير. بالنسبه لهذا الفيديو هذا، باش الانسان يتفادى هاد الانفلونزا هذا، الاغلبيه ديال الناس كتشريو الدواء بدون استشاره الطبيب. هذا خطا كبير. اكثر الدواء الدور تشريو دول براد، تشريو هذه وتشريو هذه. خص الناس يعرفوا الدات ديالهم، شحال من مرضى عنده وكيفاش داير الدات ديالو. اهم حاجه باش تهناو من كثر تشريو الدواء وكثر تشريو سميتو الدات، خصها تكون قلويه ماشي حمضيه. غنشرح لكم بين الفرق بين قلويه وحمضيه. وثانيا كاين واحد الانسان، نعطيكم حلول مخيري كيفاش تتعاملوا مع السخانه، كيفاش تتعاملوا مع الرواح، كيفاش تتعاملوا مع البدايات الزكام، الانفلونزا في العائله، كيفاش تعملوا معها باش ما تصيبكمش داك الزكام. الحل هذا اللي ما بارطاجاش هذا الخير ما بغاش الخير لخوتو، ما بغاش الخير راسو، ما بغاش المناعه ديالو يقويها. بالنسبه لكثره الادويه، المشكل راه ما كتعاونوش المناعه، كتقتلوها. الدواء كيدوز واحد شويه كيحيد، بعض المرات ما كتكملوش الدواء. هذا هو المشكل الكبير. الانتيبيوتيك ملي كتقتلوا شي ميكروب ما كتكملوش الدواء اللي عطاكم الطبيب. من بين النصائح كيعطيها الطبيب، خصكم تكملوا الجرعه ديال الدواء، حيت كيرجع الفيروس غير كتخدرو كيرجع قوي. هذاك الدواء اللي غتعطيوه مابقاش غيفعل، يعطي النتيجه. باش تبعوا الله يجازيكم بخير وتبقوا. التطبيق اهم حاجه. هذا راه كلشي من الماكله ديالكم، ما تحتاج نقول لكم والو، ما تحتاج نعطيكم والو. هذه نصائح مخيرين في الدار، مخيرين في العائله، باش تكون الدات ديما اون فورم. انا الدليل هو الناس ديال الصين ما عندهمش هاد المشاكل هادو اللي كاينين عند اوروبا وافريقيا واسيويين اللي سميتو. ما عندهمش المشكل ديال الانسان، الدات ديالهم قلويه يعني خضراويه، يعني حياه عايشين باش سميتو. والمشكل الكبير شنو هو؟ في الدات في البرد كتكون الشهيه كثيره. غنشرح لكم كيفاش تتعامل مع السخانه مع سميتو، هذاك الشيء كلشي غنشرحو. ولكن الجسم كيفاش تتعاملوا معاه، اول حاجه في البرد، في هذا الوقيته في العام كيكون المشكل ديال الذات، تتكون الشهيه بزاف، كتبغي السعرات الحراريه، كتبغي الذات تخدم مزيان. المشكل الكبير في هذا البرد هذا شنو هو الناس ما كيشربوش الماء. هذا هو اكبر مشكل، ما كتشربوش الماء. الحل الكبير غندير لكم واحد الحلقه خاصه بالماء، شرب الماء. وخدرت لكم واحد الحلقه فيها واحد الفيديو كيشرح الماء كيفاش تصفيه وكيفاش تعاملوا معاه، كيفاش ديروا بلا ما تبقى تشربوا، بلا ما تشريوا الماء ولا والو. اهم حاجه تدخلوا لهذاك الفيديو، راه نحط لكم الرابط تما. ولكن البرد اغلبيه ما كيشربش الماء. المخير في العرب ولا في سميتو يلاه كيشرب داك الكاس داتاي ولا كاس ديال القهوه ولا سميتو الذات، راه الدم فيه 71% ديال الماء. والناس الله يجازيكم بخير، راه الانسان كله ماء. 71 بحال الكره الارضيه، الارض فيه 71%. البحر كثير على داك الشيء في الحياه. فالا ما كانش الماء في هذه الكره هذه، راه ما كاين والو. يعني الجسم ديالكم في وقت البرد اش خصكم ديروا؟ ما كتقدروش تشربوا الماء بارد. ولكن الحل شنو هو؟ لداخل الجسم شنو فيه سخون دافي، فيه 37 درجه. من الصباح تفيقوا تشربوا كاس الماء كبير، ولا حابه يكون واحد الطريقه اخرى نعطيها لكم. ديك الطريقه اللي كاينه ديك الفيديو ديال فتح الشهيه ومشكل ديال فقر الدم. الانسان دراري صغار اللي عندهم القحه كيهزوا شويه الحلبه وكبوها في كاس الماء سخون ويصفيوها، يشربوها الماء وشويه العسل وشويه حبوب اللقاح وشويه العسل وحبوب اللقاح. هذا هو حبوب اللقاح. هذا دابا ولا رخيص. وبالنسبه ودار فيه شويه العسل ديال العشوب. ندخلوا الماء مهم يشربوه الناس النهار كله.
ما تقولش لي على الريق. هذيك القاعده عرفتها انا من 86. هذيك القاعده من 87 عرفت هذه القاعده ديال شرب الماء تعالج بزاف الامراض مهمه، حيت اغلبيه الناس هذه الاتحاد الياباني خرجها من السبعينات، خرجها وطبقوها وعرفوا بانه الماء راه خص من ملايين كيشربوا الماء دافي كلهم اسيويين اغلبيه دوك الشينوا والصينيين والكوريين، كوريا الجنوبيه دوك كلهم كيشربوا الماء، والعشاء من العشاء كيحيدوه من الخمسه كيتهنوا من هذه القضيه اللي بقاو بهذه الطريقه هذا تكونوا اونفورم. بالنسبه شرب الماء يكون نهار كله. طريقه كيفاش تشرب الماء، شرب الماء دافي في الصباح، ما تمشيش سخون، حيت الا شربتيه سخون بزاف غيعرقك غيخرجك قبل ما تنوض الفجر. ولا الناس الدراري الصغار يشربوا كاس الماء كما قلنا لكم هذه الطريقه ديال الفيديو هكا، يشرب الحلبه وداك العسل وداك سميتو كي الحبوب اللقاح والعسل والحلبه مخير ولا جدي كاع بشويه د الحرقه مع عواد، يا سلام في المناعه كلها، المناعه كلها والشهيه ومشكل ديال الكحه ومشي كلشي. هذه الطريقه هذه اللي بديتوها الناس اللي عندهم الدقه راه نعمه الله عز وجل. مازال نعطيكم مواصفات هنا ونعطيكم واحد اللي صبروا معايا في هذا الفيديو هذا وبارطاجيوه، واللي بغى الخير للعائله ديالو تبقى هادشي في الدار، لا رجال لا عيالات كلشي. هاد الطريقه هذا مخيره في الدار باش تفادوا امراض في المنزل. اشنا هو الانسان؟ هو الجهاز التنفسي، اللي عنده جهاز تنفسي اللي ما كيتنفسش مزيان ديما مسدودين المناخير تولي ديما عندك الحياه ماشي هي هذه. نرجعوا لشرب الماء. وقت ما بديت تشرب على الريق، شرب واحد الكاس الماء على الريق، بغيتي تشرب بالنهار قبل الغداء بساعه تشرب الماء دافي. بغيتي الناس المولفين كيشربوا فوق الماكله خطا، شرب الماء دافي فوق الماكله باش تهضم دغيا. شربتي عليها الماء بارد كتخلي الهضم المعده كتخليها تكون عسر الهضم، تكون فيها عنده عسر هضم. شربتي عليها حيت الوجبه لحتيها كتبغي تزيد لها الحراره باش تهضمها باش تفرتت بلاصيط ديالها اللي كيجي ليها من المره وداكشي. ملي كتكب بالماء البارد كتكلا تترجعها ان زيرو، كتكلاطي الاعصاب كيتشنجوا بدات ما الخلايا الغدد ما بقاش كيعرفوا حتى كيفاش يتعاملوا مع هذا، كيكون عسر الهضم. اهم حاجه هو تعاون الجهاز الهضمي ديالك باش كاس الماء دافي ما تكثروش. دابا الا كثرتي الماء فوق الماكله راه ما كيصعب باش يتهضم باش تفرتت داكشي، كتقتل داك لاصيد. اهم حاجه عاوتاني كذلك في العشيه الماء دافاش كيدير، كيوصل للمعده كيمشي ديريكت كيتستعمل كيمشي الكليه كتستافد فيها الذات ديالك احسن حاجه. واهم حاجه في هذه القله هذه باش تستعملوها في البرد اشنا هي؟ قلنا لكم في ذاك الفيديو في وقت البرد قابلوها للشمس باش تستمد فيتامين دي اللي كيقلبوا على فيتامين دي. قلبوا لها الشمس وعطيو لوجهها سميتو وديروا لها الطريقه اللي قلنا لكم في ذاك الفيديو، ديروا لها الروبيني ديالها في الصباح قلبها للشمس ديال القبله وفي ديال الشمس ديال الشرج، وفي العشيه عاوتاني عطيها للشمس باش تعطيك الماء دافي شويه ميم طون كيكون فيه بحال سميتو، حيت الماء في الغله كيعطي واحد الطاقه الاكسجين كيكون في الماء. في العشيه عاوتاني تشربوا الماء دافي النهار كله، ماشي تقولوا لي سميتو. المهم ندوزو كيفاش تتعاملوا مع سميتو انسان اشنا هو قلوي اشنا هو حمضي. قلوي شنو؟ انسان الذات خصها تكون كل خضروات. في وقت البرد الذات كتبغي تكون قويه، الدم اللي اش كيبغي الدم باش يخدم مزيان. راه واخا الانفلونزا اللي كيطلقوا عليه كثره الادويه، كاين الفيروس الانفلونزا السلا حبسات داك الدواء اللي كان كيخرج كيضربوا الناس البيكورات باش يتهنى من الفيروس عام، وكيضرب الفيروس كل الراس العام كيخرجوا فيروس. راه كاس ديال القرفه شربتيه ولا بيكربونات شويه د الحامض شويه هذه، ولكن الذات ديالك خص يكون فيها الماء كثير. حيت الدم شنو هو؟ 5 لتر 6 لتر ونص 5 لتر 6 لتر 5 لتر ونص ديال الدم اغلبيه ديالهم ماء. قليل ماش كيوقع السكر كيتزاد. امالين السكر تصنتو مزيان، الا بغيتي تهنوا من السكر شربوا الماء مزيان كيتنقص السكر في الدم. هذه فكره ديوها من عندي. الذات فيها الماء بزاف كيخدم الدوره الدمويه كتخدم اونفورم. اللي عندهم فقر الدم سبب المشكل، اللي عندهم مشكل الحجر في الكلاوي. اهم حاجه في هذه الوقيته في العام هو فاش كيتكون الحجر، حيت الكلوه كتكون خاويه وخدامه مزيان كتصفي كثره الماكله كيكون الجوع في وقت البرد. تصنتو مزيان. واخا كنضيع الهضره عندي هنا راه بغيتكم تستافدوا مزيان باش نختصر هذه الهضره مزيان ما نمشيوش. في وقت البرد كتبغي الكلوه في تما فاش كيتكون الحجر. علاش؟ حيت ما كتشربوش الماء، الحفره ديال الكلاوي كتكون ديما ناشفه، الماء اللي بقى فيها كيبقى يتكون فيها الحجر. اما الا كان الماء ديما كيدوز كيجي ديما الماء دافي كتولي ما بقاش كتربي سميتو. واخا كيقولوا مشكل الكالسيوم، اهم حاجه ما تشربوش كالسيوم صناعي،
ردوا الكالسيوم الطبيعي بزاف في الخضره. اهم حاجه حمضي، شنو هو ما معنى قلوي حمضي؟ قلوي يعني خضروات كل ما هو سهل فيه الماء، اللون الخضر، الخوص، المعدنوس، البصله فوقتها. اشنو كاين دابا باش تقتلوا الميكروبات وتقتلوا الفيروس والرواح؟ كاين موسي، كاين الثومه، كاين البصله، كاين الخوص، كاين الماندالين دابا واشكال ديالو، كاين سيدي اي حاجه شفتيها يلا خرجت دابا عطيها لاطاك. اللي كاع اللي كيفيق في الصباح يمشي للحانوت يجيب الخبز ويملس هذاك غير تسنى يبقى يمشي عاوتاني يتبع عليه، يمشي للفارماسي ياكل الدواء. نرجعوا للقضيه ديال شرحنا لكم شنو هو القلويه، الجسم قلوي. دابا غنشرح لكم جسم حمضي. باينه السميه، من بين السميه ديالها هو الحموضيه. يعني اشنا هي الحموضيه؟ يعني الناس فوقت البرد، الله يجازيكم بخير، فوقت البرد الناس يحيدوا كثره اللحم، كثره الخبز، كثره العجائن، الحلويات، داكشي اللي عزيز على الدراري الصغار. كيهلكتوا المناعه ديال الدراري الصغار. تصورت كتبنيو الديار بلا بودرات، هي هذيك الدراري الصغار كتفطرهم بالحلويات، العجين والعسل اللي كيتكال بالخبز. المرضى كما انزلت العسل يشرب. نرجعوا اللي نقول لكم غير واحد المثل اللي بغى المناعه ديالو تقوى. كتشوفوا البهايم ولا الحيوانات ولا فوق قبل ما تطيح الشتا كيكون فيهم الجربه، كيطيح الشعار والمسائل، غير كيطيح الشتا كينوض الربيع، كياكلوا الربيع، كيعالج، كيحيد حب الشباب، يحيد المرضى، يرجعوا للعائلات تسيروا شربوا، كلوا الخبيزه، ديروا فيها البيصاره، ديروا فيها الصبا، كلوا الخضره، كل كاين الكرومبل، كاين عطا الله كل ما هو خضر، لي سيبوليت، كاع البصله خضراء، الحريف، المنبتات، هادو كلهم هو اللي كيعاونوا المناعه باش تقوى. وكذلك شرب الماء. وغنرجعوا اللحم في هذه الوقيته الناس ياكلوا الخضروات. بلد المغرب راه قليل اللي كياكل الماكله ديال بلد المغرب، بلد فلاحي، راه كنضيعوا النعمات ديال المغرب. شنو هما؟ كديروا اخطاء في كل شيء، ما كتاكلوش الخضره، كتكثروا دابا الصناعيات والخضروات فيه 15%، 70% كله الصناعيات. غنوليو حنا العرب والمغرب والعرب كلهم وزيد عليها شويه ديال اوروبا، غنوليو واحلين مع هنا الامراض، غنكونوا عايشينها مع الامراض. اللي غير ربح هو الصينيين وهذوك، حيت ما بقاوش معتمدين كياكلوا الحي. نرجعوا باش نختصروا هذا الفيديو، هذا ما يكونش سميتو ولكن فيه استفاده كثيره. اشنا هو الناس بدات خصها ترجع قلويه حمضيه، حيدوها، هي اللي كتخرج. العيالات اللي عندهم مشكل ديال الحيض كيتكرفسوا، المشكل ديال فقر الدم، المشكل ديال الشهيه، يشربوا الماء، كل الخضروات، كل اللي كيصيب الدم هو اللون الخضر، هو حاجه خضراء صحيه. وكلوا ما دخلوا لذاك الفيديو ديال احسن وجبات الفطور في العالم، راه اللي قلتها لكم بالمعقول. علاش؟ حيت فيها كل حي، كل شيء مخلوق. كتمشي لاي لوطيل 7 النجوم كتلقى فيها كل شيء مصنوع، فرماج، حليب، طانون، مسائل كلها صناعيه، ما فيهاش المخلوقات. يعني اهم حاجه حنا مخلوقين خصنا ناكلوا مخلوقات. نرجعوا كيفاش تعاملوا مع السخانه الا كانت شي في الدري وخفتو، ولا كانت في اي واحد في العائله. السخانه كتلقى بدات من الفوق الراس والوجه والعينين كلشي سخون، كتلقى الرجلين باردين. اهم حاجه كتمشيو الناس كاين اللي كيهزوا الماء بارد ديال الفريغو مزيان، كتهزو كديروا واحد الغراف ديروا فيه الماء بارد الروبيني، كبوا فيه شي حجيرات ديال الثلج، كيهزو الناس كيخشيو فيه شي شيفون بحال هكا، كيعصروا كيحطوه فوق العينين ديالو. خطا كبير، كتحطوه فوق الجبهه باش تنقص ليه السخانه. اش كديروا؟ ماشي هكاك اللي خصكم ديروا. الا حطيتي عروق فيهم الدوره الدمويه وفيه السخانه كثيره، راه كتجلطوا، ديروا التجليط ديال الدم. اخطر حاجه كدوزوه، حطوه فوق العين شويه واحد باش، حيت شبكات العين كتقبل على درجه حراره البرد 60 درجه تحت الصفر. واخا تحطوه فوق العين واحد شويه، ما غاديش يصبر عليه الدري صغير ولا انسان كبير، ولكن حطوه واحد شويه فوق الجبهه وفوق جهه الراس، دوزوه، حطوه شويه ودوزوه. خل التفاح حتى هو مخير، خل التفاح باش كاين خل التفاح هنا مخير حتى هو كدوزو عليه. ولكن اهم حاجه النقط الاساسيين شنو هما؟ هو داك الشيفون غتهزوه تعصروه، عامر الثلج غتصبر عليه انت، غتعصروه بحال هكا، هزوه نشفوه، حطوا ليه واحد شويه هنايا، هز الفوطه اخرى حطوا ليه واحد شويه، غير غوتوا داك الشيء، انسان كبير ولا صغير حيدوا مسحوا بالفوطه ناشفه، هز عاوتاني خشيه عصروه، حطوا ليه هنا تحت هنايا، خليه واحد شويه،
هادو النقاط الاساسيين باش تحيد البرد، تحيد السخانه. بدات عاوتاني حيد تما مسح الماء، هزو عاوتاني تحطو تحت بين رجليه هكا بين الفخذين لتحت جهه الخصيتين وجهه سميتو، حطو واحد شويه صغير، حيدو مسحوه عاوتاني فوق الجهه الاخرى، هزرو ثاني دوزو على العمود الفقري مسح عاوتاني. هاد الطريقه هادو تبعوهم، واللي ما شكرش الناس لم يشكر الله. اللي ما شكرش الناس بحال هكا شنو هو الشكر عندي انا؟ هو بغيت اجر. الطريقه هذه كنستعملها انا وكنستعملها سميتو وفيها الطب العلمي وفيها النشاط وفيها اشنا هو الماء بارد اش كيدير، كاين الشط كيفيق الذات، كيسد المسام، ديك السخانه كتنسق، كتعطي الطاقه للمناعه تفيق، كتعطي المناعه للداخل باش تعطيها السلاح. ماشي نتوما كتعطيو كثره الدواء كيمشي يقتل المناعه كتنعس. من هنا قدام كيجيكم ديما فيقوا المناعه ديالكم بالماكله ديالكم. ما قلت لكمش انا راه غندير لكم عاد الماكله ديالكم. هاد الطريقه هذه عصر مسح. واهم حاجه الرجلين يتماساو، تماسيو رجلين، ماسيو رجلين يتماساو مزيان، يتماساو مزيان. كتلقاو الدوره داهم باردين باش يكون واحد التوازن. يتماساو رجلين مزيان، يتماساو اليدين، يتماسا العمود الفقري بالزيت العود. واهم حاجه الناس الكبار اش كيدير كيعيا ما يشرب في الدوات. الدراري صغار غدير قويلبه غدير كلشي، ولكن كما قلت لكم عاونتو بهذه الطريقه هذه يا سلام. وتعطي شيء عصير. نقول لكم الطريقه اخرى، كاين واحد الفيديو خاص بالحساسيه والدقه. هذاك الفيديو غتلقاو فيه بانه راه كاين واحد الوصفه تما الزنجبيل الحامض، الزنجبيل والحامض والليمون والطريقه والعسل. هادو بخير نديروا دخلوا لهذا الفيديو هذا، ندير لكم الفيديو تما نلوحوا لكم وتفرجوا فيه باش ما نطولش عليكم. كاينه عاوتاني قضيه اخرى، الفيروس كاين في الدار. راه الا كانت الدات ديالكم قلاويه ما تخافوا والو، واحد كاس ديال القرفه ولا كاس ديال واحد كاس ديال سكنجبير في ذاك النهار، ولا شويه سكنجبير خضر تشربوه ما تخافش من الفيروس. واخا يكون جيبوه ليا فيما كان، راه كيكون بعض المرات المناعه طايحه سهله باش كاين فيروس هذا في الدار. كي تبخروا الدار، كاين اللي كيدير الزعتر، كاين اللي راه الدار كتبخر ماشي تكون مسدوده، راه كتبخر بخرها مزيان وحل الشراج من يكون كونوردر باش يدي الفيروس. اما الاغلبيه دابا باش كيبخروا الدار كيبقى داك الريحه والفيروس كاين مخلط مع الريحه والتلوث وداك الشيء هادشي كتشموه، راه ما كتشموش والو. نرجعوا كما كنقول لكم، اهم حاجه المسائل اللي عندهم مشكل ديال الرواح، الجهاز التنفسي. ان شاء الله هذا الفيديو هذا نبداوها بالازمات ديال الرواح والسخانه وكيفاش تعاملوا معاه. غنبداو ان شاء الله، غنبدا لكم الدقه حيت عبدو ربي كانت عندي الدقه مزمنه بالمعقول. انا عالجتها الحمد لله. الدقه هذه كيفاش ما فيهاش غير انا درت حاجه بزاف د الحوايج تدارها، حيت الجسم فيها معامله معاه، فيه النعاس، فيه الماكله، فيه الجرا، في الماكله، فيها اعصاب، فيها عمل، فيها هادو كلهم خصهم تعاملوا معاهم باش تعالج واحد المرضى. هذا داك الشيء اش كنديرها بزاف ديال الطب باش تعطي النتائج، حيت كاين بزاف الناس فيهم بزاف الامراض. انسان دابا فيه السكر، فيه هذه خصو يتعرف اين مرضى عنده. داك الشيء ديما استشاره. اللي بغى يسول راه نحط لكم الواتساب تما اللي بغى اسئله، وغنلوح لكم اللي تبع الفيديو غيتصنت لهذا الفيديو. غنلوح لكم واحد الفيديو، هذا هو السؤال ديالي في الاول. غنلوح لكم واحد اللي بغى واحد الفيديو تصنت لا واحد الفيديو ديال الشركات الفرنسيه ديال الادويه، كيفاش كيقول لكم راه هادشي كتخرجوا على المناعه ديالكم. كثرت الادويه ديال الفيروسات والرواح وداك الشيء راه كتخرجوا على المناعه ديالكم. من هنا لقدام السخانه بقات تجي لكم ديما. بالنسبه اش كتحتاجوا في هذا البرد هذا، المناخير يتسرحوا. هاد الزيت فليو ديما كديرها هكا معنوفه بكري، كتسرح النيوف، كتقطر واحد النقيطه. خاصه هادو دابا كلها يتكرفسوا، حيت انا دوزت داكشي اللي كيتكرفسوا في هذا الموسم هذا هو صحاب الدقه والحساسيه. كثرت العطيس والمناخير سايلين مسكن عينين، الا تمشي الحساسيه العينين فضيحه. عطيني كتهز واحد النقيطه من هذه تلوحها في كاس الماء سخون طيب مع شويه الزعتر، لوح واحد الزيف، لوح عليه النقيطه ديال الفليو، شم داكشي، تبقى تشم وسرح من خراب للمخرع ديما هكا. الناس اللي قبل ما تنعسوا خدموا مع هادو الجهاز التنفسي، راه ماشي تبقاو سميتو. هذا هو الجهاز التنفسي. كاين جيوب الانفيه 4 الجيوب هنا جيوب هنا 4 هذوك الا كيتسدوا راه تبقى ديما مهلوك في النعاس ديالكم. دابا نقدر نوصل 20 دقيقه في هذه. كاين هذا الزيت هذه في اليوم غنختصر لكم، نقدر لكم ندير لكم الحلقه الثانيه باش تفهم. كاين الزيت رولاكس العين كتفوق جلدات العين، هذه مخيره. وكاين
كاين السيرو ديال العشوب. بالنسبه انا كنصيب هادشي الناس اللي طلبوا كنصيبوا ليه، كان هادو المسائل كنصيبهم انا. السيرو العشوب مطحونين مخلطين مع العسل، ماشي اغلبيه السيرو ديال الاعشاب كتلقاهم ارواح بحال ديال الفرماسيان. انا ما كنستعملش الارواح، كنطحن العشيبات نخلطهم مع العسل على شكل سميتو. كاين الزنجبيل على شكل ساشيات. اهم حاجه تشربوا الساشيات هادو ساهلين في الماء سخون تا هما. وكاين كذلك كما قلنا لكم العشيبات تا هما مطحونين، تا هما كيعاونوا في الجهاز التنفسي والدقه. وكما قلنا لكم الناس بالنسبه كيفاش تعاملوا مع الانفلونزا، اسهل حاجه كما قلنا لكم دابا وقت الحامض وقت الليمون وقت غير واحد القضيه. الناس كاين شي ناس عندهم شي امراض خصهم يسولوا. صحاب السكر دابا ما يمكنش يشربوا يحكوا سكنجبير ويشربوا، صحاب الطونسيون ما يمكنش يشربوا سكنجبير غيطلع عليهم طونسيون. صحاب السكر ماشي مشكل، غير الناس دابا الا كنعطيو الوصفات راه كاين ناس يسولوا. كاين اللي محيد المراره ما كيقدرش على سميتو، خصها حتى الدواء الا مشى للفرماسي نتحداك راه سير عند الطبيب ديالك واش جاي معاك الدواء راه محيد المراره تاثر على بزاف د الحوايج في الجسم ديالك. اهم حاجه الله اهم حاجه هو الناس يتبعوا هذا الخطأ ان شاء الله. بالنسبه للكحه ولا السعال المزمن ولا المشكل ديال الكحه الدري صغار العائله كلها وطريقه الدش، هاد الكحه هذه مخيره كما قلنا لكم. داك الماء د الحلبه يدار في الماء سخون وشويه د العسل وشويه د حبوب اللقاح ومشكل ديال كذلك الحامض في الماء سخون، الحامض والليمون وسكنجبير تا هو مزيان الكحه ومزيان الرواح مزيان السخانه. والزيت مساج يدار مساج بزيت الزيتون، حبابه يكون فيه شويه الزيت فليو، واحد جوج نقيطات والزيت فليو، ولا ما كاينش يدار غير زيت الزيتون. كل الزيت ودهنوا بها كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. كطماصيو هاد اللحمتين هنايا والجانب هنايا هاد البلاصه هادي دائري طلع الفوق العكس ديال الشعر، وزيد عليها طماصه العمود الفقري دائري وطلع الفوق ما ترجعوش. ماساج اطراف ديال اليدين، راه الماساج اللي ديرها الجسم اللي كديرها كمول السخانه دغيا كيوليهم فورم. وكتماسي اليدين ماسي ليه الرجلين مزيان، ماسي ليه العمود الفقري. وكذلك بالنسبه للسخانه او اهم حاجه باش تحيدها 7 سنين 10 سنين الناس الكبار، كيدخل الانسان للدوش كيدوش كيشلل بالماء كيدوش بالماء. الدوش راه سميتو الدوش، مازال ندير عليه واحد الفيديو باش تستافدوا من الدوش. الحمام هادو مخيرين باش بزاف الامراض راه جاي من عامل الاخطاء. هاد الدوش هذا غدوش بما دافي يعني تخشي فيه سبعك ما تحس به، في الاخر شلل بالماء بارد كتطلق الروبيني على السطل ديال باش كتشلل على الماء دافي كيبرد وانت كتكب تحس بالذات ديالك كتحس بالماء وتتشطح معاه. الماء بارد بحال الا بغيتي تدخل البحر تعوم. هذا كب على الفوق والراس ديال كلشي كب تتسالي المسامات كيتسدوا الجسم كيفيق النشاط كتفيق المناعه كتعطيها السلاح، ماشي المناعه طايحه والفيروس خدام كيهلك في الذات. هذا الدوش هذا ما بارد كتخرج الانسان كمسح ليه مزيان كتعطيه داك العصير ديال الكنجبير وداك اللي وريتكم في ذاك الفيديو. وهذه هي اللي خصك ديروا في هذا الموضوع هذا. وانتظروا الحلقات المهمه في اللي تبع هذا الفيديو حتى الاخر. هذا راه مازال نلوح لي نخدم على الحساسيه على الدقه الجهاز الهضمي نبدا فيه. هذا الفيديو هذا باقي فيه الحلقات ديال المشكل ديال الدقه، ولكن الا فهمتوا هذه النقاط هادو والتطبيق اهم حاجه هو التطبيق وان شاء الله. وبزاف ديال الافكار غيكونوا في ديك القناه ديال قناه يد بالله يسافرنا تشريحيت. بالنسبه لهذه القناه هذه غنحط فيه الافكار الاخطاء بزاف ديال الاخطاء في الصحه كنتعاملوا معهم. والسلام عليكم ورحمه الله، جزاكم الله خيرا وكل من سامر في الخير.